والله وعرفت تلبسني العيمة يا راجل يا كويرك. انت سونيا اخرس لحدك على حنطور عينك. دي حاجة قديمة يا سونيا. من محافظة أسيوط مش كده؟ ويا ترى الهانم برضو بنت مفنطة ومخلصة آخر مخلصة؟ أنا هقولك الحق يا سونيا. الحق اللي على لسانك ولا المخبيه؟ كاميليا من الذنب. وأنا أنا ذنبي إيه؟ ولا أنت كمان لك ذنب. بس دي فرغت عين واخرتها نلبس احنا العيب وتطلعوا انتوا ملايكه ونطلع احنا في الاخر شياطين. سونيا كاميليا هتروح في شربة ميه يا سونيا. ما حفظتش عليها ليه ما دام بتحبها وبتموت فيها؟ قضايا كده نجيها يا سونيا. ان شاء الله اروح انا في 60 دهب. ان شاء الله دي روحي كل حاجه في حياتي كل حاجه ضيعتها وهضيع من بعدها. اقسى عليكم رجاله ما عندهاش ضمير